من فلازة المنستير اليوم الحقيقة معنا فنان سامي نعمان، وريناك أعماله آخر مرة في فلازة المنستير. احنا في منزله اليوم، حبينا نعملوا جولة من بعضنا متابعينا، نتفرجوا على المنزل متاعه، نشوفوا الجردة متاعه، حديقة botanique، نشوفوا أعماله الفنية، باش مغروم، اش عنده ذكريات، يحكي لنا هو قصص متاعه وشنو زار في العالم وشنو أكثر حاجة يحبها. هاو كان نعم نبدلوا الأجواء. مرحبا بك خونا سامي. او بيك يا سامي. مرحبا بك مع متابعيني. الحقيقة سعدنا بلقائك. عايشك، merci beaucoup. شرفنا معرفتك، وبكري واني نتفرج ريتني بكري. ان شاء الله تعجبك القهوة العاليه. هاي هذه دارو، تسمى دارو. هي عملتها كيما style نبداو بها هي. كيف؟ style اللي عملته كان قهوة عالية كان في سيدي بوسعيد. حتى عدد les marches اللي تشوفوهم. هاي. عدد les marches قد قد. يعني حاسبهم هذوما كيما سيدي بوسعيد. حاسبهم، مشينا حسبناهم انا وال architecte. وهذه مرة سمع بيا سي الهادي التركي، الله يرحمه. الله يرحمه. كبير عاد، جاء المستير وشرب معي قهوة في البلاصة هذه. شرب معك قهوة هوني في الدار. وقال لي: راك انت تسكن في تابلو من تابلواتي. باهي. Effectivement انا نسكن في تابلو من التابلوات بتاعه، خاطر هو تقريبا اكثر فنان صور القهوة العاليه، لانه يسكن بجنبها. ديما يصورها تقول انت. صورها plusieurs fois. فهو قال لك راك تسكن في تابلو من تابلواتي. احنا موجودين في مدينة المنستير، احنا موجودين تو في مدينة المنستير سي سامي، في منزل متاعك اللي هو طابع style américain، احنا نقولوا فلازة المنستير. هو في الحقيقة style تونسي كيما البرج بتاع قبل. بالطبع style تونسي انت به. الحاجة الوحيدة اللي تختلف هما les bougainvilliers اكثر. اه واضح. ال cyprès هذه موجودة عندهم ما يتفرعوها. اه عندهم هذه زاد هما. ال cyprès انا خليتها كامله، فهمت؟ واضح. وفما كل الفيراندا اللي على اليمين والفيراندا اللي على اليسار وفما اللوطه. كل شيء عملتها كيف كيف كيما سيدي بوسعيد. كان الدروج هو مستوي. غادي معوج وانا هنا مستوي. اه هما معوجين وشويه. البناي ما حبش، قال باش تلعب لي بخبزتي، قال شكون عليه العباد، فهمت؟ عنده كليونات وكل شيء، فعملناهم مستوي، شفتها مستوي. هاي مستوين، تنجم تقعد تعمل تصويره، مزيان برشا مزيان برشا. 20 درجه. style مزيان. هما عاد مش هما عندهم اكثر هكا زاد على اليسار عندهم كيفنا. هذيك هكا. هذيك هي هكا، فما فيراندا هكا، فما هكا، فما هوني حوانت، الفرق هي فما حوانت. هاي إيه. وفما حاجة اخرى هي انه السمعة في هاي. القهوة العاليه. هاني معك ايه. السمعة القهوة العالية ورانا. اه واضح. Par contre السمعة في جامع المشرف. هوكي يا ريتها، شوف. جامع المشرف ترى. وتشبهلها واضح. برشا. اه تشبلها زاد والله، جامع المشرف هو. تشبهلها برشا، يعني كان انا بنيت هاي. الجهة الاخرى ريت. تولي. جيبها كيف كيف. ها باهي، اجا نطلعوا للتراس، نعملوا طلع على التراس. هذه موجودة في قلنا في عندهم تراس هيك هما. عندهم قهوة تراس العالية. هكا، وعندهم التراس هذه. عندهم هكاك زاد. وعندهم التراس هذه. باهي، اجا نشوف. باهي، donc ال terrasse هذه مزيانة، donc ال vue من الفوق. ال vue من الفوق كيما اه واضح. كيما سيدي باهي. بوسعيد. باهي OK باهي. الحاجة اللي تختلف هما انه الاشجار، فما عندي تقريبا 50 espèces. Jardin botanique صغيره. OK، نعملوا جولة من بعضنا وبعد نمشيو للاعمال نتاعك. باهي. Jardin botanique صغيره. الاعمال نتاع سي سامي بالسيراميك يخدم هذوما، يخدم، شوفوا الشمس هاكي، او باش نوريكم اعماله باش يفهمونا اكثر. فما زاد نبتات قليل وجودها. شنو هذه النبتة؟ هي نبته تطلع في ماليزيا. يحطوها في وذنيهم كيما اه اي صحيح، نتاع نساء. كيما زاد. هذه كيف كيف style ك المالديف وماليزيا. نجحت في تونس؟ تنجح مليح ولات très باهي. Résistante. باهي، نعملوا جولة. هو زيتونه تقريبا او كي تتكلم. كاتبها عمرها 1000 عام هذه. هذه خاطر وقت المرمى تقسمت كانت قسمت على اثنين آه. ولا. كاتب لها عمرها 1000 سنة. هي كتبت هي. اه باهي، جاب لها خبير. باهي، نعملوا طلة نوريهم الحيط من برا واحنا داخلين نتفرجوا على الحديقة باش ندخلوا لداخل. اقعدوا معنا باش نشوفوا الأجواء. هذيك قارصه في محبس يعني. قارصة في محبسة، وقع نشوف حتى هذه. ثمار، يعني اذا ما عندوش جرده هاي. ينجم يزرع برشا حاجات في محابس. محبس فيه. هذه مغلفه. بالدبابس نتاع البحاره اللي دبابس. لقوهم في البحر. دبابس البحر. واللي هكا سمح، شوف. واضح. سمح برشا. واضح، مزيان. الموجه في المشي والجاي. باهي، هذه هي. les nénuphars. هذه هو كيما الجماعة هذوما les nénuphars هذه اللي تنور في وسط الماء، c'est une plante aquatique، ويعرفوها الصغار، تبدا الجرانه تنقز من البقعه. في البقعة هذه يمشي فيها هذا ال plante. تمشي هذه. تمشي ال plante في وسط الماء. باهي، نخرجوا لبرا باش نوريهم. هذا ما نعرفش فيها الابراج، شنو برجك انت؟ برج بالقوس ترى، هو هو هو. القوس، هو هكا بقى. هو هذا برج سامي منصور هكا، هذا برج قوس، برج قوس، OK، موجود. باهي، donc هذه هو وزغه ولا حاجه. الوزغ هذوما هذا يخدم نقولوا جرد. هذوما اللي يخدمهم هو ولا الصيد. بالصيد. الصيد بتاع الاطلس. واضح. باهي، هذه الدرجية زادة، أكيد تو الناس باش يعرفونا سامي نعمان وراو أعماله، تو باش يتذكروا تو وين عديناها عن أسبوعين، باش نوريو المنزل من برا تو. اما هذوما شفت. أعطيني. الهندي. الهندي يضحك، الهندي يضحك عنده. شو تو أخونا سامي ايش تحكي لنا شوية على هذا متاع رحاية متاع زيتون اللوطة. لا، خاطر جدي جرانيت، كان ها؟ جدي كان عنده ماكينه. ها؟ كنت مغروم بهم هذوما، لان كانت قدام كل دار حجره. مزيان. قدام كل دار حجره، وساعات تلقاهم حتى في الطريق ملوحين، un certain moment تو ولاو يعرفوا قيمتهم وكل. باهي. وهذه شوف. هاي، كيفاش هذه هندي. ال diamètre نتاعها 50 سنتي. diamètre هندي، هذه نجحت هذه عندك. هندي، هندي. هي اللي مطلعة، سبحان الله. شفت كيفاش؟ لا، شوف ال diamètre. وطلعت هي. كانها مصوره ب compas. صحيح. كأنها صحيح. compas. وطلعت هي الكعبات الهندية اللي معاها. اي. فهمت شنو نقصد؟ العرق نتاعها. هذه كل ال artiste ال peintre هذه. فريده. فريده. فريدة، باهي. فريده هذه الحقيقه فنانه كبيره مكسيكيه. باهي. وفما ديما الشمس. ديما الجو نتاعك هذوما هذه السيراميك. شفت يا سامي؟ هاي ورينا. هذه الشمس وهذا ال rideau، هو جبد ال rideau. شوف الشمس. وعرى الشمس، c'est comme le coucher de soleil. فهمتك، ايه، باهي، هذوما مغروم بهم السيراميك خدمته. هذه بنيه صغيره. هاي. لقات كتير. la vie est belle، هاي. مكتوبه la vie est belle، وبالتباشير الاصفر زادت très belle. باهي، حاجة باهي. وهذا les cactus. كاكتيس. les cactus، هذا الحقيقي وهذا وهذايا بالموزايك. واضح، مغروم برشا بالموزايك، باهي. وهذه عاد l'artiste الكبير او قيدت اسمه هنا. هاي. بانكسي. بانكسي. هذا بانكسي اللي عمل حاجات كبيره. هذه الطفله صغيره والبالون. باهي، هذا الكل. برشا يسخالوهم des bananiers. هذوما هما؟ هم يقولوا شجره المسافر. شجرة المسافر، حاجة أخرى. برا نعملوا جولة داخل، donc عندنا ال céramique، donc هذا المغروم أنت بالرسم بالطريقة دي أنت. هي عندنا مغروم هذه العينين انواع الرسم الكل. هاي هذوما أنت مغروم. خونا سامي نعمان، قدم لنا روحك للجمهور نعرفوا أعمالك. هو la boîte à lettres. هذه boîte à lettres. هذه البوستاجي حار فيها ما يلقاهاش، خد بالك راسك. لا مريقل الدنيا والطبيعة هذه. باهي، هاي باهي، donc هذوما عندك الفن، هذوما انت تعمل تصور هذوما اخونا سامي، هذوما هما، هاي هذوما. تشوفها منا. هذه زاد هاو موزة، هاو موناليزا زاد. شوية موزايك. باهي. هو منا تبدا، شفت شي منا هكا تبدا بعيده، شوفها بكل. باهي. بل ما ندخل للدار. باهي. شوف رمز المستير. اعطينا رمز المستير، اعطينا رمز المستير. هو شجرة الزيتون. رمز المستير هذه شجرة الزيتون. شجرة الزيتون. الزيتون. والمخاطف. المخاطف هذوما نتاع مستيرة. تاع النارة. تاع النارة. كانوا آلاف. هذوما. هذوما سامي كانوا آلاف. اجا يا سي رضا قول لنا هذه آلاف ولا لا؟ اجا انا سي رضا، اجا يا سي رضا، مخاطف التنارة. السلام عليكم. هذوما مخاطف التنارة يا سي رضا. هذوما مخاطف الطنارة، un certain moment باعوهم. وذوبوهم ولاو تيص مسامر مصدر. هذوما أنت خرجت الزوز منهم حاجة. هذوما الزوز اللي شرى الصفقة معناها منعهم. هاي كل البلدية هاي. كان يلقاو rond-point باهي rond-point نعملوهم فيها. نزرعوا زيتون. هاي زيتونه نعملوا مليونير. فلوك، نجموا نعملوا فلوك. نحطوهم غادي. نحطوهم. معناها ذكريات مستير راكم 100 سنين، صحيح. باش نوريك حاجه، شوف هديه. هاي هاني معك. هي ها. كلمه، هي كلمة معروفه، mais ها. يقولها بورقيبة في خطاباته: هاي. الا الدوام ينقب الرخام. الدوام ينقب الرخام، ترى هذه. إيه. شفت شكل الحبل؟ هذيك الصورة تاع الماجد. تاع الماجد. هذه ديارنا الكل كانت موجودة في الماجد. شفت هاي. الحبل؟ هاني معك. هاي. شفت تكركير الحبل اللي يهري الماجد. اسمع. يهري الرخام. les va-et-vient. باهي، شفت شيك الدويرة سي رضا كان سيدي بوسعيد يجي، شوف سي رضا. القهوة العالية ولا شو سي رضا، قهوة عربي تقول في القهوة العالية. شو عمو رضا؟ هذيك القهوة العالية، اي نعم، وهو كذلك. عمل copie ها؟ copier-coller. ايش قولك عمو رضا؟ لا لا، يعطيه الصحة. هم؟ صاحب جوك، هو فنان. انا كايني في سيدي بوسعيد. ايه، copie منها. كيفها كيف؟ هاي. كيف كايني هو؟ مزيانه برشا. باهي. كان فوق الهندي يضحك ديما. ديما عنده الهندي. هذا مبتسم. هاي نزوزو نوريهم الاعمال، بعض الاعمال عنده برشا الحقيقه، حاجات ديما يمشي، كان في جربه هو زاده يمشي لاسبانيا. هو يمشي. هو سندريلا سندريلا. هذه سندريلا. سندريلا هذه. فما حاجة هي انه انواع هاي. انواع الرحوات. رحاه موجودين. هذه بتاع الحنة والملوخيه، فما هذه بتاع القمح، وهذه بتاع لا يختلف. القمح والشعير. يختلف، وهذه بتاع الزيتون. كل واحدة نوع. بتاع الزيتون pour familial يعني. براك حط لها. يعني كل رحايا وحدها، وكل تشوف واحدة حنة قبل. صحيح. هذا احسن من احسن les tableaux اللي نحبه. هاي. The Kiss اسمها، القبله. هذه تاع القبلة. جوستاف كليمت. هاي. وعملتها على جره عمرها 100 سنة تقريبا. قديمه. هي قديمه. قديمه. بتاع الجدود. باهي، ندخلوا لداخل باش نشوفوا، نكتشفوا سي رضا، باش نكتشفوا اجواء هو الدربوات عادي بتاع تونس والمغرب قبل، كانوا يحطوهم تاع قبل. les années 50، بعد الاستقلال بشويه، 60 70. المغرب ولبنان وليبيا. باهي، هاي ندخلوا نكتشفوا ايش عندنا لداخل. donc اكيد باش نلقاو متحف، يعني هذه الصالة نتاعو سي رضا، هذه الصالون نتاعو باش نكتشفوا. نبداو. نبداو. التابلوات ولا نبداو. بالتلافز؟ نبداو بالتلافز والتابلوات في نفس التابلوات. هاي. هذه نتاع بيكاسو. بيكاسو. La joie de vivre. باهي. وهذه هي، شوف هذه. هاني معك، هات. هذه La nuit étoilée de Van Gogh، La nuit étoilée de الكل فان جوخ. بالسيراميك، عملها بالسيراميك صغير، باهي. هذيك الكوريدا. هذه هذيك متاع- عملها انا. صور. reproduction. صور هذه ولا. باهي. عملها، هي رياضة ما نحبهاش، mais فيها الوان باهيه. هيك L'église Auvers-sur-Oise de Van Gogh. باهي. هو قص ماشي. قص. محلول، toujours محلول فارغ. فارغ. لان انا سافر لبرا. باهي، نمشيو للتلفزه، هذه عملها بالسيراميك، التلفز القدم هذه. التلفز اللي ما عرفوش يخدموا، نحط فيهم عده شخصيات. كواتروات. مثلا تاع جنوب افريقيا. هاي نيلسون مانديلا هذا. هذا غاندي. غاندي، هاو باش نجيو لغاندي، ايه تشي جيفارا هذا. تشي جيفارا. هاي غاندي. هذيك la mère Teresa هي. دي تلفزه قديمة زاد. la mère Teresa و mosaïque. هذه. هذيك تاع فان جوغ. واضح. تراس تاع قهوه. تراس تاع وهذوما قهوة. les موندري les موديغلياني موديغلياني، وهذا المرفع اللي يحطوا فيه السلاح. نتاع قبل هذا، مستحفظ عليه ها. في ال porte يحطوا المقرونه ولا السيف الجهة. واضح، قديم هذا المرفع. اي، بتاع ها؟ الجنود. بتاع وهذه الجنود. عاد الطاولة يا سيدي. طاولة سيدي نتاع المدرسة قديمة والله. لا. هذه أبي، هذه هون المحبرة في الوسط. بالضبط. هون المحبرة في الوسط. محبرة وين يحطوا ستيلوات. بلومات. بلومات، حسن. وكانوا trois tailles. فما الصغار والكبار والمتوسطين، خاطر ساعات trois niveaux ساعات. جرب. trois niveaux. ايه البلوم يا حسن. يا حسرة. هذيك عربي ولا سوري ترى؟ قريب سوريا هذه. لا طبعا. جويده جويده. هذه سوري. جويده سوريا، علاش قلت لك؟ يا حسرة. يا حسن على البلوم. هذه جرنيكا، هذه جرنيكا معناها موجودة في مدريد نتاع بيكاسو وكبيره ياسر. الاخرين هذه la femme aux livres de Picasso. آه، باهي، باهي. femme aux livres هذوما عملتهم في taille حقيقيه. par contre هذا ما نجمش لانه تقريبا اكثر اطول من الدار هذه. اه كبير. باهي، نمشيو للبيرو نتاع القرايه. اه البيرو الكتب، بدا bureau artisanal قديم. باهي. قبل شفت قداش الذوق اللي كان موجود. صحيح. يعني الكل معمول باليد وفما des artistes يخدموه. باهي، هذا قبل زاد نعملوا به هذا. حاجة جديدة من حاجة جديده. تسمى مش تسمى هذا السبعينات ثمانينات، عرفت سيري هذا كيما الخزف نسميه هاي. باهي. فما زاد كيف كيف ديما فان جوغ، هذه les tournesols تاع فان جوغ، وهذه بربي يسلط عليها الاضواء. هذا سيري ذا يظل اللي يمشي الحج ياخذ شهاده. هذه لا، مش اللي يمشي الحج وحده، اللي يبعث حد باش يحج عليه هاي. في عضو ولا في يعطيها. عضوة يعطيها attestation ويشهد المفتي ريتا ان الحاج فلان الفلاني حجه بدل عن الغير. اي ولا. انا شي نابو في الحجه. اي بالضبط باش هذوما هو عنده برشا تحف سيري. كل نحاس. هم؟ نحاس. حتى البسكلة سيري ذا تتكلم. ها باهي، نمشيو للعرسة. هذه هو واحدة فخار. هذوما العجان يقولوا هكا العجان، وشوف فما عندي collection تاع عجانه. هو عندك. كل بلاد والوحدة نتاعها ال forme الزينة نتاعها. والزينة تشبه التحرقيس اللي موجود عند النساء. في تطاوين فما نوع، في جندوبه نوع. كل بلاد نوع. باهي. فما ده توا راديو. هذيك. ها. c'est معروفه. بايش يا موناليزا، موناليزا. موزايك زاد. موزايك، كل موزايك عملهم هو، كل خدمته موزايك هذوما. هذه فان كوغ، فان كوغ. هذه فان جوغ، اخر تابلو عامل. هذه فان كوغ قبل ما يقص ودنه يعطيه هدية. هذه اخر تابلو عامل. باهي. هو هذوما العجانات، شفت شي هكا. هموما رانشو. هاي هاي هذوما العجانات منين هذوما؟ هذوما من كل بلاصه، فما نتاع الساحل، فما نتاع تطاوين، فما نتاع الشمال. هذوما تمغزه واش؟ لا، هيك سجنان. سجنان، سجنان، style سجنان هذوما. فما عنهم. لا لا، سجنان سجنان. هي توا. سجنان يا سيدي ده سجنان. سجنان هذوك سجنان، اما قلت حتى تمزرت عندها نوع زاد خاص بها. هاي تمزرد في الجنوب تمزرد. في الجنوب إيه. هي سجنان. شري ولات معروفة بسجنان. الفخار نتاعها ولا inscrit في ال patrimoine mondial. صحيح. لليونسكو. في اليونسكو. هاي سجنان معروف. النسخ هذوما شاهد ولا؟ هذوما تقريبا واحد صدق شنو يقولوا معناها des contrats فيهم حتى des contrats de mariage ولا تاع قبل. هذاك قبل ما يقص ودنه، l'autoportrait. فان كوغ. هذه جاكلين aux roses تاع بيكاسو، وهذا هذوما l'atelier. الفاتح هو الفاتح سيدي ده. اي فما انواع، فما هذا l'atelier وين نخدم. اه تخدم هوني. donc شفت شي les paillasses كنت نخدم على ال paillasse البيضاء وليت نخدم على ال paillasse الخضراء. ما خرجتش من ال paillasse. يعني باقي faïence. باقي paillasse. تخدم هوني. paillasse هذه هو قريب تكمل، شفتها. واضح. هذه نتاع فان جوغ، التراس بتاع قهوه، وهذه c'est une reproduction مش سامي كل عملتها نتاعي. كل سيراميك. اي هذوما كل يقص ساعات فما السيراميك. pâte، ساعات pâte de verre، pâte de verre، فما ساعات des sortes de marbre كيما هذوما، معناها فما عده techniques. كيما style mosaïque، ما خدمتش style mosaïque انت عملت بال لا، انا عملت style بتاع غاودي، style غاودي ولا style picassiette، mais هذا. يقرب برشا ال mosaïque byzantin ولا ال mosaïque romaine. اسبانيول يعملوا style هذا مغرومين به. في برشلونه، مش style هذا، style اللي خدمته في البحر. اه كبير. برشلونه في parc de Güell ولا parc de Gaudí. باهي، علاش اخترت style céramique؟ عبارة نعملوا طلع. لان احنا بلاد السيراميك، ساهل باش نلقاوه. اه باهي، اجا نقعدوا لبرا، نقعدوا لبرا. سي رضا، عندك شي اسئله؟ هذه حديده. هاي الحديدة هذيك تاع الفحم. هذوما فرفطوات ها؟ هي هذوك فرفطوات. محنطينهم. ها الميزان. هذوما الميزان نتاع الصيادله، نتاع الصيادله. فما عندهم عده انواع نتاع فليجة هذه فليجه en cuir. وهذه ماكينة الخياطة. اي. باهي. هذه حوت، بالمغروم بالحوت زاد بالبلاء، حوت بالله. هاي نخرجوا لبرا. هاي برا. النسمة لبرا. باهي، هذوما بالله. هاي خذوا راحتكم يا سي رضا، رد بالك الكراسي. الكراسي، اختارك الكراسي الصحاح. لا سي رضا، باش نحطوا على الكرسي. باهي، اجا سي رضا اجا. هاي مرحبا بكم الناس كل بحذانا. اليوم اخترت لكم المنظر هذا، الحقيقة الفيلا متاع صديقنا سامي نعمان، عملها على style سيدي بوسعيد، وحبينا نوريكم الأعمال متاعه، الأعمال كيفاش يخدم موزايك، كيفاش يزين. شوف كله بك سيراميك يقص هو. عديناه لكم في البحر أسبوع الفارط، والمرة دي حبينا نعديه لكم في دارو أصدقائنا. هاي نلتقي بعد الفاصل ونرجع وسنواصل. bye.